انتوا كشف يا حماد الرقد اللي هناي راقد ولا الوجع راقد ولا ده شنو ده؟ الكلام ده شنو ده؟ انتوا معناته شنو؟ كشف يا حماد. نلقى لك صفحتي كلها كشف يا حماد، ده شنو ده؟ يكشف حالكم. اها ده شنو انتوا بتكتبوا في ده؟ حماد ده منو ذاته؟ الحمى اللي المسوها بالعود يا وليداتي، نقول لكم شنو عاد؟ البلد كلها حماد بيجيبوا لهم كلام كده بيقطعوا من راسهم. والله حماد ده شفته، القى لي حماد حايم في صفحتي لا تشوفوا معي كلام. كله تعليق الوجع راقد يا حماد، يا حماد الوجع راقد. انت يوم ترقد في النميل، في النميل انت ترقد. صفحتي دي فيها حماد، الحمى اللي المسوها بالعود. ها؟ اتدخل حماد مع نضال القلعة شنو في صفحتي؟ ها؟ والله انتوا احسن ليكم، والله انتوا احسن ليكم. والله عندهم كلام كده شبكوا دي، شبكوا ذاك اسمه تاني، عندهم كلام كده كاتبينه عبير شنو؟ عبير شنو؟ اسم عبير ده مر عليه كتير. بيقول عبير شنو يا جماعة؟ ومنو امتحنت ولا ما امتحنت؟ أبرار بس، أبرار امتحنت ولا شنو صح؟ قاعد يقولوا كده مش؟ كشف يا حماد، انت يا بكشف حالك انت، تعال هنا دي، ها كشف دي شنو دي؟ كشف يا حماد. انا طبعا اكتر زول بيستمتع يا جماعة لما نقعد في التعاليق، وحاط الله السودانيين ديل اي مكان امشي بس اكون التعاليق داير اخش، انا بضحك لما بطني بتوجعني، بلقى كورك زي المجنونة براي. انتوا مالكم قاعد تشربوا شنو في تعاليقكم دي؟ بتكتبوا التعاليق دي ما بيفتشوا للكلام، يرصوا التعاليق دي كله تعليق ها يختلف.